اتكلمنا قبل كده على مشكلة الشخير في الكلاب. دي بقى فرنش بولدوج عندها المشكلة دي، السوفت بالات بتاعتها طويلة اللي هو سقف الحلق، بيقفل طبعا مجرى النفس جزئيا فبيطلع صوت الشخير. فلما بنعمل عملية للنوع ده بنديله جرعة مهدئ في الأول تخلي جسمه سايب كده شوية، بنركب بعدها كانيولا بسهولة، بعدها نديله جرعة المخدر اللي هتنيمه خالص. من هنا بقى مش معاك وقت طويل على ما تركب الاندوتراكال تيوب، لأن بعد جرعة المخدر حصل ارتخاء كامل للجسم فممكن مجرى النفس يقفل بالكامل. في العملية نفسها بنصحح الزيادة من السوفت باليت، بنشيل الجزء الزيادة يعني، يا إما بنستخدم أدوات الجراحة عشان نقصها، أو زي الحالة دي بنستخدم الكوتري، وده أفضل بالنسبة لي عشان ما بيبقاش فيه نزيف بعدها. ولكن الكوتري بالذات محتاج إيد ثابتة ومدربة، يعني لو إيدي اتهزت بس ممكن أحرق اللسان أو جزء من الفم. بعد ما خلصنا العملية بندخل طبعا في مرحلة الإفاقة، ولما الحيوان بيبتدي يفوق نشيل الاندوتراكال تيوب بالراحة. بعد العملية سبتها مع صاحبتها عشان يسلوا بعض، هما الاتنين حبايب وعيلة واحدة. التانية بتجري من ورايا تعدي عشان عايزة تطلع عشان الباب مفتوح. شايفين؟ شايفين السياق؟ طب يلا أنا هطلع أنا بقى. انتي قدامك نص ساعة كده وتبتدي تتحركي زيها، تمام؟ يلا باي باي.